السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معاكم حلقة جديدة عن شانل ازاي، ومعاكم محمد. والنهاردة هكلمكم في فيديو جديد على موقع ادمودو، ازاي تسجل عليه او تعمل لوجن او تعمل ساين اب من اكونت، اي اكونت ليك، وتخش باي اكونت. طبعا زي ما احنا عارفين موقع ادمودو ده اللي ماشية عليه وزارة التربية والتعليم دلوقتي في خطة التعليم عن بعد او التعليم اونلاين. الموقع بيخش عليه 3 اشخاص: الطلاب والمدرسين والبيرنت اللي هم أولياء الأمور. واحنا دلوقتي هنخش على الموقع، هنفتح جوجل عادي جدا من الموبايل بكل سهولة. نكتب مودو. تمام، ندوس كلمة سيرش، طلع علينا اهو أول نتيجة بحث. هو هندوس عليها، نستنى شوية على ما يحمل. هي دي الصفحة اللي فتحها أول ما حمل. ننزل موقع ادمودو، ننزل في كلمة، أول ما نلاقي كلمة sign up for a free account ندوس عليها. let's start. اوكي. اختار انت مين، انت teacher account ولا student account ولا partner account ولا parent، اسف، account. احنا نختار student account. تمام، هيفتح لنا الصفحة دي، يقول لك create your student account. لو انت عامله بالعربي هيقول لك انشاء حساب للطالب. إيه قدامك اختيارين، لا اسف، 3 اختيارات. اول واحد انك هتعمل sign up، تسجيل دخول بجوجل زي ما هي باينة قدامكم في الحتة اللي انا واقف عليها دلوقتي، يا اما تعمل ساين اب باوفيس 365. واللي مش عايز يعمل لا ده ولا ده فينزل، هيخش على تالت خيار اللي هو بالفيرست نيم واللاست نيم. لو انت بالعربي اسم اول والاسم الاخير. والكلاس كود ده بيبقى عبارة عن الكود او الرمز اللي بيكون المدرس والحكومة منزلاه على الموقع او جروبات المدارس او موقع المدرسة او وزارة التربية والتعليم. سن مثلا هنفترض ان مادة العلوم مثلا فصل كذا بديه مدرس، فالمدرس ده اللي هو اللي هينزل لكم الكود ده. فانت الكود ده مش بتكتبه من عندك ولا بتكتبه ولا بتسيبه فاضي، لا انت بتجيبه من المدرس نفسه او الوزارة نفسها او الجروب بتاع المدرسة نفسها. يوزر نيم بقى نكتب اي يوزر نيم، مثلا نكتب مثلا سي علي محمد مثلا. والايميل دي حاجة اختيارية، optional. والباسورد اهم حاجه ان الباسورد عشان يخش معاك انه يكون باسورد قوي، انك تكتب فيه حروف وارقام وارقام كابيتال كمان، سوري، حروف كابيتال وارقام وعلامات. ده في الباسورد قلنا 4 حاجات: حروف كابيتال، ارقام وعلامات. علامات زي اندرسكور، داش، كل الكلام ده. حروف كابيتال، ارقام، علامات. قلنا الايميل ده اختياري. اليوزر نيم ده انت بتكتب اسمك، سي علي محمد علي احمد اي حاجه. الكلاس كود احنا اتكلمنا فيه، او الرمز الفصل احنا اتكلمنا فيه، وان انت بتجيبه من المدرس نفسه. فيرست نيم ولاست نيم سهل جدا. وان انت بامكانك تسجل بجوجل، بامكانك تسجل اوفيس. بعد ما تخلص كده هتدوس create your account وتدوس، هيتفاعل معاك عادي جدا. هيبقى في خطوه كمان انك تحط الصوره، حط الصوره اللي انت عايزها، صورتك الشخصيه. وانت كده عملت اكونت بكل سهولة على موقع ادمودو. ولو اي استفسار من جوه الموقع ابعتولي او اكتبه في الكومنتات وهستناه، وهرد عليكم على طول ان شاء الله. بس اهم حاجة اعملوا لايك لو الفيديو فاتكم، ويا ريت يا ريت يا ريت تشوفي كومنت حلو كده عشان بيفرق معانا يعني في الشغل. شكرا جدا، كان معاكم محمد من شانل ازاي.